بسم أبون وردن منفس قدسن حدا أملاخ كما يحضركم هزابير بيتسد كما يكنيكم سلام أملاخ مسكول هنا يخون جابيهير نظام عن تزيا وسيقس لزهبنا نأملاخنا مسكنا نبصحيو حجدما نفتي تداليلنا زلو نكال أملاخ جزيخن حلفنا نلوم معنتي تداليلنا زلو أرستي انتاي تداليو اللخوم انتاي تدالي اللخي انتاي تدالي اللخا أنا ون انتهي دل الله خوزبل أرستي زلو ما بقيس ناي تمرتنا كاونجيل يوحنس مراف حده كفقد سلاسان شومنتن كسب سلاسان شعتن زلو يسوس كا جلس إلو كسب كلو ريو انتهي تدل الله خم بلوم نساتهم دما ممهر أبي سفير كالله خبلوه نس دما نعرى أيو بلوم لنا حدك زي حدا مرسى زبهال السباي ناب أداغا خيدو مالتيو تا زرليتو حنت قداء حنت نبرت كأدقي لي خيدو انتخونا قلنا ناب قزاخ ملس كله شوعات فيستال ملو أسفيزة حيز مسيح مالتيو أب قزا مساعتو قن تا كندي ناب أداغا نخخيد مخنيا زخونتو نبرت قن رسيعوا مسيح نالواش كم ذا عينات سحتت أب أداغا تراين تنفسمو دحان مخونا نيرو تذكرم جن درجة أبتي محبرة ونابراناون كومينا نبر فلا يدما أبتي مسام لخ زلنا ركب نتقدم أجدسون قداي نسأنو مالتيو ويدما أين نبرون أول جل يوحنس بتغل الله تحفش عملت النحرينا يو نيجي تناسس كريستوس تقدمي تحتو انتهي امنتك ويدما تفكرن دائخة ويون أنا أنت حقبل كاتل اللي الله خازبل حتى يكونن تقدمي تحطه تمزجي بازلا إذا لما أنتي صلاة كلنا ذنب بنايا أنتي تدلي الله خوم زبلي مالتي بس حقدس لنبب نصلي نصوم كداسية مسينا نساتف أبستفل عليه برنامجات دما نكافل مو أنتي تدلي الله خوم تنبهال أنتي مبلنا درجة كلها أنا نبزين فورت أبو تحنكير كلنا GPS أنت كمينا يكون عندي تا GPS كنجمر كلنا قدلا كلا أيتبقى سنة أنا يكون عندي بنياتو نبي كنكير كم زلنا نعمل جمريات حتى النام التي سلزنا نايلو مع أنت مرتنا دما انتهي تدلي اللهم زبل ملختي زلو قدمنا أنت مرتنا بخنا إذا سنبت زيا زمن سبكتيات بحال كم توساخون رابع سنبت نايتاتينا زلنا زمن نبيات دمايو زمن سبكت أوشتي زمن نبيات سلزلو كم نزمن أيكوت صارنيو تايدا ملو زخون الزمنيو إذا زمن سبكت زبحال لما كلتا معالتات ينزلو خاب تحساس عصر تخلتها خاب تحساس عصر سلسلة سبكت أمنة كريستنا تقدمين زلعالن درجة نايبيت إرسان أقلقلوتيو مغنياتو بسبكة عبيلنا إلى نتهم زي تبصحو زي آمنتو آمن زي آمنو حزبي ناب أمنات نخمسو نبصحو مالتي نتهم بسبكة تبصحهم ناب بيت كريستيان ويدما ناب أمنات كريستوس نزمت سباد دما بأمنتهم تخسكيسهم كعبيو كهنسو نتيجة زي أبي زدالو واللون برخد دما متان كورسو بسبكة إن أنتين قبرهم نوشت أم نلعقلو ويدما ننقاقحو مالتي إذن أي سبكت أقلقلوت حدش تريو أب حدش كيلان زي كونس كابولي كيلان جميرو زنبرة قدسان نبيات كونه كانت زتكامل زنبرو أقلقلوتيو أما صحاب قدسنا كما أبنت نبي هنوك نوستن خلينا خمدما أبنا نوهن دهرينا يوم زيوم سبختي كم زنبرو فلاين هدما سبخي صدقي تباهيلو تقالي صلو قدس بيتروس أب كلاي ملوختو مراف كل تفضل حمشته نتقدمي تعلم دما كابزين حفاس نابتنا حتى عن علم ما يأهيم سأور دخاء ننوه سباق الصدقي سامنا يرسو حلو بلنا سلازم نوه انتينيرو سباقنا انتينيرو سباقي ناي صدقي سلازي نتامركب كسرحة خلو كباب 120 عامة وسيدها اللي أطبهال متشم ماي أبزيبلو أبدر مدري مخا بحري مايك حرم ريوم لو أبزي فلت جزية مركب كسر ريو خلو نفسه كف معالته بحتى خواترون أقدنيو سلازي نزخ المخنيات تقييم دما نايصد كنا جاري سب كلهم كم زنبرنا خبز خنردان خلينا مالتي
اتنا يسبكت أقلقلوت بيت كريستيان نبزل على درجة نبزل على براخة نخبت صح مخنيات زخونا قل قويتنان مدحينان يسوس كريستوس أفتن زنبرؤنا يمدر أقلقلوتو بقالن بقبرن نبزل على كبري ويدما نبزل على درجة خسقاقرو خمزخ علينا خنردان خل اتهم نتناتو أقلقلوت تكيئهم حضري تقبلهم نوانجيل لما قصاب جاف زبس حوا دكا مزامرتون حرينا يوم نتانا قويتهم حضرات تختيلهم أب كل زخدوه وانجيل يسبكو خمزنا بورينا خنردان خل سلازي سبكت كبهال كل لجن انتهي ملأختو انتهي تحسو حواريات كبوتنا بوتا كهدو خلوس انتهي مسبكو نيرم وين ما انتهي مزمهرو نيرم لومي أبزمنا نحرينا يو بزح عينت تحسو بزح عينت ملكة زلو سبكتنا نرئي قلنا مصحاب قدسنا ملسلنا نحرينا ما خلاي ملأختي ناي سبكتنا اتسقول كريستوس كهونا له من يات أبولي كدان كلهم نبيات اتي زل علماء صدقي خجل زخل كريستوس كم زمسيام تنبيه مالتي قويت ادما اب حدش كدان نتن صحفات مرامر ونالخم كلن جن بزعبا انز نغراي زلنا قويتاون افتنا يكرن سبكت انتاي دلو انا حق النبياتن كفصمم دامر كسرو ماي مصاهوني دلو بتن صحفات يوزل عالم ترخو مسيلكم سي تمرامر ونالخم جن بزعبا انز زاربا سلازي قويتا بزعبين زربا خبله اتي ابولي كيدان زلو خونه وحدش كيدان زلو سبكت تماكلاي سفراخ حزخل اتي سقول كريستوس اتمدحنا مخنياز خونه كريستوس مخانينا خنردان خل مالتي نزع لزي تداليل زلو ناي قدوس يارد مزمرون نتمدحان زخونه ودون سبخ زبل حفشاوي ملأختي زلو مالتي سلاز سبكت ناي قويتنا بعبيد ما ناي قدوسان نبياتن حوارياتن قبر أقلقلات كم زنبرينا خنردان خل حواريات كونه كلهم ناي نبيات أقلقلتي زنبر أب بولي كدان كنا محدش كدان أم مدرخات ناي بيت مقدس ويدما بيت الصولة راي كونه زقلقلون يروم ويدما رسبكون يروم تايدا أب كله بوتان ناخدو يسبكو خام نبرو بيت كريستيانون أب أسر نبياتن حوارياتن كم سنة دقات متن أب مدرخ ناي بيت كريستيان ترايزي كونه أب كله أبايتنا وانجيل كسبخ كم زلو أب منقدتات أب أداقا كنت السبب زور خمنا يزبلا وانجيل كسبخ كم زلو إنا خنردا نخيل مالتي من ياتزي أواقع أداقا زي أتو هواريوي حلافنتنا مخانو مردا أزي أقداسيو سلازي نايلو ما أنتي تمرتنا كوانجيل يوحنس مراف حادة كفقد سلسان شمونتن كساب فسامي زلو إنا بيبنا حمسان حادة مالتيو تانا مجمري حتو زلهنا جن قويتنا جن نتوم كسعوا زمدبو نمنتايو إذا حتى إذا حتى منيرو انتهي تدلي على خون زبلهم زنبرس نمنتهي نخلهم تبغسون زوسودو نخسع وخه إذا حتى زي حتى منيرو دي إلنا محتاتون أزي أقداسي مالتي هذا زي هذا سب مسعركو نعلى لخلو حد خوصي نيرو مدوبو خاب جزا انت خونا جن تليفون تفياتو نللا عصرت دقيقة خونا دلي مالتي وزي هذا ولاتي تعرفوا دم أنا أيوة هم تليفوني نتفياتني هو بين ده أتراخوا الله خمسة بين تعلل الله خمسة ولا سلك كبير حزواني يروح خمس جيرو مالتي الجملة الباش زي سيل زخونة نجار خون خيليوم جن إحنا دم أفت منفسها ونجارنا خومينا نجبر مسانا خلو نسأنو مالتيو ويد ما لك خمتي حدا أمدرب ده بما يسمى زحلولو زلو صبو نايس أجاسب كسبيح كايو عنقاله خونه أيكلني أكون عندي ويدما نحدا منفسه وسمز الله وسب كميزة مثل استخشنا نسقاها زدل ما قريب كله نت منفساوي سمعته خريو اللي كلني مالتي اتناي سقا بناي سقا يو زعقب اتناي منفس لما بتناي منفس يو زعقب مالتي سلازي إذا حتى زي أدما نبيعت وصلنا زمز حتى تزلوا كلتا دك مزامرتي يوحنس مات مؤذن بريم كم دك مزامرت مات عندما صعبتيهم سلازي يوحنس مات أبز خود زبل خلو مسود الدحري سبن يرميم نخلو زهوب زنبرة مسكرنات تمرت ديو سبكات عندما يكتازل نرميم سلازي ممهرهم ترى أخوين نساتون ما صعبتن دك مزامرتن ترى أخوينهم نتيجة بلازلو كأمنوه بجدي مالتي بدرو إذا نقيتا دسعبولا معلتي قيتنا من حنان يسوع كريستوس كتأمق إلو خمس مسأمو
ድሕሪ ዮሐንስ ዝበሎ ምስክርነት ኣሎ ማለት እዩ ኣነ ዳ ኣባኣኻ ክጥመቕ ይግባእ እንበር ንስኻ ዶ ናባይ ትመጽእ ከም ዝበሎ እሞ ጎይታና ድማ ኩሉ ግብሪ ጽድቂ ክንፍጽም ይግባእና እዩ ከም ዝበሎ መሊሱ እውን ዮሐንስ መጥምቕ እንታይ ኢሉ ኣሎ እነሆ ሓጢኣት ዓለም ዘርሕቕ ገንሸል ኣምላኽ ኢሉ ብዛዕባ ጎይታናን መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ዝመስከሮ ምስክርነት ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ ሓጢኣት ዓለም ዘርሕቕ ገንሸል ኣምላኽ ክብል ከሎ ቅዱስ ዮሐንስ እቲ ክሰዓብ ዘለዎ ኣነ ዘይኮንኩስ ንሱ እዩ ንሱ ንሓጢኣትኩም እንተኸገብር ዝኽእል መፍትሒ ከምፃልኩም ዝኽእል ስለዚ ክስዕቡ እንተደኣ ደሊኹም ንዑ ሰዓብዎ ዝዓይነት መልእኽቲ ይዝብ ዘሎ ማለት እዩ እዞም ክልተ ደቂ መዛሙርቲ ድማ ንነዊሕ ግዜ ስዒብናዮ ሕጂ ዶ ሃንደበት ክንገድፎ ኢሎም ዝኾነ ስጋዊ ዝኾነ ስክፍታ ኣይተሰምዖምን እቲ መምህሮም ቅዱስ ዮሐንስ እናረኣዮም ከሎ ንጎይታ ክስዕቦ ከለው ኢና ንሪኦም ማለት እዩ እዞም ደቂ መዛሙርቲ እዚኦም ግን ናይ ዮሐንስ መጥምቕ ምስክርነት ጥራይ ኮነን ሰሚዖም ንጎይታና ስዒቦም እንታይ ደኣ ኣብቲ ናይ ስላሴ ኣስተርእዮ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ክጥመቕ ከሎ ብቅዱስ ዮሐንስ እግዚኣብሔር ኣቦ ካብ ሰማያት ድምፂ ስሚዕ ነይሩ እዩ ብኡድ ሰመርኩ ፍቱ ወደይ እዚ እዩ ንዕኡ እንታይ ግበርዎ ስምዕዎ ዝብል ሰሚዖም ስለ ዝነበሩ እዚ እውን ካልኣይ ምስክር እዩ ምስክርነት ኩሉ ግዜ ብክልተ ወይ ድማ ካብ ክልተ ንላዕሊ ዝፀንዕ ኣይኮነን ስለዚ እዞም ክልተ ደቂ መዛሙርቲ ካብ እግዚኣብሔር ኣቦ ቀጥታዊ ዝኾነ ድምፂ ሰሚዖም እዮም ካልኣይ ድማ ካብቲ መምህሮም ዝኾነ ናይ እግዚኣብሔር ቅቡል ዝኾነ ቅዱስ ዮሐንስ ድማ ምስክርነት ሰሚዖም ንጎይታና ክስዕብዎ ከለው ኢና ንሪኦም ምናልባሽ ሰሚዕኻ እሞ ከዓ ዝኾነ ተበግሶ ዘይወሰዶ ነቲ ተሰማዕኻዮ ንስኻ ክጅምሮ ቀሊል ኣይኮነን ብዙሓት ሰባት ክስዕቡ ርኢኻ ክትስዕብኮ ቀሊል እዩ እዞም ደቂ መዛሙርቲ እዚኦም ግን ዋላ ሓደ ሰብ ይስዕቦ ኣብ ዘይነበረሉ ግዜ ልቦም ቆሪፆም እሞ ከዓ ዓሚቕ ዝኾነ ምስትውዓል ሰፊሕ ዝኾነ ምስትውዓል ስለ ዝነበሮም ንጎይታ ክስዕቦ ከለው ኢና ንሪኦ ማለት እዩ ምናልባሽ ክሳብ ኣብዚ ግዜ እዚ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ዝኾነ ትምህርትን ተኣምራትን ኣይገበረን ተጻሒፍልና ካብ ዘሎ ማለት እዩ ኣትሊስት ነቲ ተኣምራት ሪኦም እዮም ስዒቦሞ ወይ ድማ ገለ ውፅእ ዝበለ ነገር ካብቲ ተፈጥራዊ ነገር ውፅእ ዝበለ ስለ ዝገበረ እዮም ስዒቦሞ ክንብል ኣይንኽእል ኢና እንተኾነ ግን እቲ ካብ እግዚኣብሔር ኣቦ ሰምዕዎ ካብ ቅዱስ ዮሐንስ ሰምዕዎ ንዕኡ ምክንያት ገይሮም ንጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ክስዕቦ ከለው ኢና ርኢና ንርኢ ማለት እዩ ስለዚ ጎይታ ክስዕቦ ምስ ረኣየ ግን እንታይ ትደልዩ ኣለኹም ኢልዎም ምናልባሽ ጎይታ ፍጹም ኣምላኽ እዩ እንታይ ደልዩኹም ዘለዎ ጠፊእዎ ነገር ኣይኮነን እግዚኣብሔር ንሓቂ ኣብ ውሽጢ ዝደልያ ዝብለና ማለት እዩ ስለዚ ልቦም ዘሎ ድልየት ወይ ድማ እቲ ሃቕንኦም ትድርኺቶም እንታይ ምዃን ይፈልጦ እዩ ግን እንታይ ትደልዩ ኣለኹም ክብሎም ከሎ እንታይ ማለት እዩ ንድልየቶም መታን ክርድኡ ነቲ ዘድልዮም መታን ክርድኡ ዝሓቶም ዘሎ ብዓብዪ ድማ ነቲ ዓሚቕ ዝኾነ ምስውዓል ዝመበገሲኡ ናይ ምስዓብ ተበግሶ እንታይ ምዃኑ ንኸሪኦም ዝብሎም ዘሎ ደኣ እምበር ዝኾነ ሓበሬታ ጠፊእዎ ኣይኮነን ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ነዚ ሕቶ እዚ ዝሓቶም ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ጎይታ ንኩሎም ዘሰዓብዎ እዚ ሕቶ እዚ ሓትት ኣይነበረን ንገለገለ ሰባት ግን እዚ ሕቶ እዚ ሓትት ከም ዝነበረ ክንርዳእ ንኽእል ስለዚ እዞም ነዞም ክልተ ደቂ መዛሙርቲ ዮሐንስ ነበሩ ቀዳሞት ጀመርቲ ሰዓብቲ ናይ ጎይታና ድማ ዝኾኑ ዝተሓተትዎ ሕቶ ንዓና ከይምልከተና ድዩ ዝብል ናብ ሂወትና ክነምፅኦ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ ቅዱስ ጴጥሮስ ሓደ እዋን እንታይ ኢሉ ኣሎ ጎይታይ እዚ ምስላዝስ ንኣና ጥራይ ዲኻ ትምስሎ ዘለኻ ወይስ ንኹሉ ኢኻ ኢሉ ሓቲትዎ ጎይታ ድማ እንታይ ኢልዎ እዚ ንኣኻትኩም ዝብለኩም ዘለኹ ንኹሉ እብሎ ኣለኹ ኢሉ ማለት እዩ ንኹሉ እብሎ ኣለኹ ስለዚ እዚ ነዞም ክልተ ደቂ መዛሙርቲ ዝተባሃለ ንዓና ድማ እንታይ ኮነና እዩ ይምልከተና እዩ ማለት እዩ ግን ዓይነት ናይ ድሌትና ነቲ ንኣምላኽ ናይ ምስዓብ ንጎይታ ናይ ምስዓብ ዓይነታዊ ፍልሊ የምፅእ ድዩ ዝብል ሕቶ ድማ ክንሓትት ኣዝዩ ኣገዳሲ ማለት እዩ ስለዚ ንኹሉ ተግባርና ውሳነና ምርጫና ዝውስኖን ዝድርኾን እቲ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ድሌት እዩ እቲ ድሌት ብጣዕሚ ዝውስኖ ማለት እዩ ስለዚ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብዚ ናይ ምድሪ ኣገልግሎቱ ኣብ ዝነበረሉ ብዙሓት ሰባት ሰዓብቲ ነይሮም እዮም ገሊኦም ትምህርትን ተኣምራትን ክርዩ ይስዕብዎ ነይሮም ገሊኦም ድማ ዝብላዕ ደልዮም ይስዕብዎ ነይሮም ገሊኦም ድማ ፈውሲ ደልዮም ይስዕብዎ ነይሮም ገሊኦም ካብ ወገን ፈሪሳውያን ዝኾኑ ድማ ገለ መንቅብ ክረኽብሉ ኢሎም ብተንኮል ይስዕብዎ ነይሮም እዮም ብዙሓት ዳ ኣይኮኑን ዳ እምበር ሒደት ድማ
ناي بحقي اتحقنيا دليت بزبغسو هيوز العالم كرخبو دحنات كرخبي لهم دما دسأمن يرميو مالتي حجي قويتا نزم كلهم سبات زيهم بالسفل على مخنيات دسأبو زلو كم حقنيا سعبتي خوصلو ما يكلنيو نحناون كلهم سعبت قويتا يمكن بلو ما ينخلينا انت دا أخوينو اتي حقنيا أماني وينما تحقنيا سعبي نزلنا ترقم زازابي مالتي سلازي قويتانا حق أبي زدليا أبلبيو زدليا مالتي كله ده دحريو زخده سعابة مالت أيكونان قلقلي أمون بتي قول عاوز زخانة وينما بتعمل نشتي زخانة دليت هتبقي سوام دسعابو أم مسر حقن اتحق إنيا دليت كتري زخالو سبات كم زنو برغن كان مسحاب قدس كنردا نخلينا مالتي قليو بتأجستي زتر سب الله نالباش نحناون بالسفل على مخنيات نقويتا سعيمنا يوخن كون نخلينا جن اتي منفسها وبصحنا منفسها وبسلت ابانا خرق خلا دما تحق انيا دليت انتاي خون كم زلو بمردا بحق انيا دليت دما نغويتا خنسبو لعل زخونه تخلو الله مالتي اما صح قدسنا ابن زخوننا حدا صحافي ويد مامهر فريساوي نغويتا زغرم قال هبو انتاي لو ممهر نابت خدو كله كسبك ايلو كابتي بافز بلون العلي ابلبو انتاي حقنا الله انتاي درخيتا الله غويتا برغص فلطيو سلاز غويتا نتي حقنا ناي لبريو تسفاز قرص ديو ويدما امون غخت كدعني خاغلي لخزارو بخل نيرغن ازي فريساوي زي زدلي زلو غويتا خوبو خمزي كل بقالو غيرو انتاي لولو نوخارو غدغاد اللون نعواف زصللالو اللون نود سبغنا رؤس صقع الله منبر كا يبلون مسبلو منم ايتماتن مالت اي دحال مسخا كونه خبل خل نيرو اتليست كما ساسل خل نيرو قسل المسلح يلخ ملس كو خل نيري جن اتاز دليا زلو غويتا خوبو خمزي كل مسفلته جن قصبتاو زخونه مملاس كم زغبر انا خنردان خل مالتي كالون ابن زخوننا دق زبديوس يوم دق زبديوس يوحنس يعقوبن كافتم 10 تخلته مرؤيا دق مزامرتيوم سلازي ناي غويتا صعبتيوم امونغو جن انتاي زبل حتى مسيوم حدا صلوت كصلي وي دما اديوم كتلمنلوم هيزوما خمز مصمو اديوم دما غويتا انتاي لاتو زوم دقي حديوم يمانكا حديوم صقام كافتا تقوم منغستخا زلاعلو سبسلطانات كخونو بل الاتو غويتا جن اتدليون اتلمنون ايتفلطن يخميلو غنيحوم عمل زخونه بزعبا ايتحتنا تمرت دما خمز مهارم كنردا نخل مالتي سلازي بغوغي دليت نايمس عفتنا كاب عبيبلو كاب نشتي يبلو نخل خطق اخلي مالتي نحواريا خطق اخل نحدا ترى زخونه مجمريا كمالالس نزوسنا سوغن كطق يخلي مالتي سلازي دليتاتنا دما مسكونتاتنا مس غزيه مس بوتا مس منفساو بسلت كقايري خيلي مالتي نامنت قولت كلنا ان دليوز نبرنا دليتن مس عابنا دما ان دليو دليتن ببينيو دقناون اتنحنا كلمننا ان دليوم وي دما كخونلا ان دليومن اتنساتم كون وز دليوم بمنصر غزيه خفاله خيلي مالتي نحنا ندلي خال مساتن ماز دليو خالق كون خيلي سلازي اتقندي نجر جن انتايو اتن غويتا خنسعب زدرخنا او وشتنا زلو ديليت انتايو بمنصر كنتات كلاوت خيليو بمنصر غزيون كلاوت خيليو بمنصر اتزلنا منفساو بسلاتون كلاوت يخيليو جن اتا عينت ناي ديليتنا نتي بصحنانا نت منفساو مننتنا يغهدوي مالتي حدث اوشت زلو دليت معرخندي بسيلون اي بسلن بوون كفلت خيلي معرخندي مس غويتا صنيالو اي صنعان دما كفلت يخيلي منالواش غلغل سبات فلا حج دما قند تقامت زخونو سبات اب زمنهم اب غزيهم ناملاخ الناس ابو خلو زدليو نغا سلا زيرخبو بدحريو انصر املاخ استسلف بحسبان فلتينا مالتي جن ازوم كلت دق مزامرتي انتاي تدلي اللهم استبحالو اذن اتن دلي يالنا ايبلون مخنيات انتاي امدليم مس اكخوني امدليم مس املاح كمخان مس غويتا خمخان زعبي منم كاله ነገር ድማ يلن مالتي
هذا جزين أبنت نام ناي سن حاكم تداخلنا سي تدليتنا نصرتيا check up كنقبر ويزخونا إيشون تداخلي دما نوعو ريزولف قبر الناي نما حزنا نبعاركنا خنكيد كلنا جن مسو خنكوني نندلي مسو جزي خنحلفين نندلي مالتي سلز خاو بزبلس أن مامس أملاخ جزي خحلفو زم سوازي دليم قويتاي أبي سفير كاخبلو خلو إن نريم مسو ما وعلم مالتي مسو ما غسيلم كلا يحطون تعلنا أموت نخرستوس كسب زدر خرنا دليت انتهي عين الدليت كخونا الله سباتنا سجاوز خنا مننا تعلنا منفس أود ما مننا تعلنا سلزي انتهي عين الدليت انت ده حلنا أيو جابيه زحق وسرنا ويدما أملاخ كهلو الناس دليسي انتهي يزلو الناس الله مالتي نيمان سجام نقدمت ندحيت كيف بلنا اتي أملاخ أبيوتنا كهلو زدليو دليت اتي كريستوس زدليو دليت حنت بحال الله قويتنان من حنان يسوس كريستوس نموتنا انت دا مويتلنا موسعتنا انت دا تقصيلنا اتا نحنا زنا اسد كنقبران نخل دما نتا هيوت من باريا نيوت خنبرات دا خوينا دما دليتو دليتنا خونا الله مرچو مرچانا خونا الله فقادو دما فقادنا كون خيل الله مالتي اذا ناي غويتا دلاي گن بخمينا نفلطان تداليلنا غويتا بقال زغولص ነገር አለው ነቢይ አስተዛረቦ ሙሉ መጽሐፍ ቅዱስ አለና ማለት ሐዋርያት ድማ ድሕር እርጎቱ ብዛዕባ ናይ አምላኽ ድልየት ብዛዕባ ፍቃድ አምላኽ ዝገለጾ ብዙሕ ነገር አለዩ ስለዚህ ነዚ ብጥንቃቄ እንድሕር አጽዲናዮ ብዝግባ እንድሕር ተረዲናዮ እቲ ድልየት አምላኽ እንታይ ምኻኑ ንጹሪ ማለት በዓቢ ድማ ዘስተምህር ቅዱስ መንፈስ ካሃብካዮም ከም ዝብል እቲ ዘስተምህር ናብ ኩሉ ሓቅ ድማ ዝመርሕ ነቲ ዝተምሃርና ዘበለ ድማ ዘዘክረና ቅዱስ መንፈስ አውሽተና እንተዳሃልዩ ታገብርና ኸልዩ ከረዳአናን ከመርሐናን ከአልየናን ይኸሊ ማለት ቅዱስ ጴጥሮስ ሓደ ግዜ በቲ ስጋው ዝኾነ ድሌቱ ተበጊሱ ጎይታ ንወዲ ሰብ አሕሊፎም ክብወዮም ክሰቅልወዮም ኢሉ ክዛረብ ከሎ ጎይታ ይባህለኻባ ኢሉ ክገንሖ كأرمو خمس فتنمو قويتار من تايلو أتا سيطان كاباي رحاق ناي سبن برني أملاخ يتحسبني خمو ناي معنك فيخا إلو قلقل يدليتات دايما دايلنا نقبرو خي كون خيليو كاب سقا وحساب تبقيسنا نتسب دما خنقول إلنا زي كونس انتاي دا كن حقزو كن ردو إلنا انتخونا قن أنصار فقاد أملاخ كوين دما كركب لعل زخونا تقولو لنا مالتي بيتروس أبزاق زيزيا تغني حلايو انتخونا قن اتا قلت مليسا غسيلايا أمود أتان ما نقويتا خافتن كلهم حواري الزخادة دما نسو خمزنا برينا خنردان خل مالتي سلازي قويتا نتا مسكال ناب قلتا تسكي مواخير كله موتي زملكت ناموتي خير كم زلو ايو زقل سلنا زلو مالتي كلام الله دما أب لوكاس شعات إسران سلسن نخلهم كأ ضد حريك سعب زللي انتي كبر مسكلو أبسط البح يلألمو يصعبني يزبلنا يكون عندي انت عينت مسكل يزبلنا زلو نفسه كفنا مسكل لنا من البش أب تاريخنا أبي تكتشف من السيلان حرينا أب جزية ناي كديجا كينغدم ديو جلز بحال أب جبسي نتهم كريستيانات تي هيوتهم أسك قامتان كخون كبيز خنا مسكال عن تلتيلهم كخدو يجددون يرميهم تي هيوتهم سبتعمل سنكر كخون كساقي وميلو مالتي أبزي ضد حريك سعب زدلي مسكالو يلأل كبلنا خلو انتهى مالتي مسكال ناي قويتا مخانا ني أملاخ مخانا نزمت أننا صرفي نزمت أننا تنصلو نزمت أننا سدد تي ماكسيمم لما تزمت أننا موتون كي ترفه بحاقوس مقبالي زمالكت مالتي نفقاد أملاخ أبيوت كان خفص أمسي فقادن يخونك واقع مخفال مالتي نعلام أملاخ أبيوت كان خفص أم فقادن يمخان تي مسكال مسكام بخومي إيو زترقم مالتي مسكال كان انتلتل صبوي أوكي جن كل سب قبرز خالي ولا تي أنصار فقاد أملاخ استسلفه قبرز خالي اتقان دقن اتناي مسكال وعلات اتي ناي مسكال
ፍጻሜ ኣብ ህይወትና ክንለብሶ ክንነብሮ እንተዳኺልና بحسب بقالاتنا بجبري كنبرون تداخلنا جن مسكلنا نلقل علنا مالتي بعبيد ما نتانا كريستوس هيوت كنبرا مخال السيت مسكل مالتي آمنت بمخنا سدتك مسألنا خلص ناي كريستوس بمخنا تراين تداخلنا آمنت بمخنا تراين تداخلنا إزي نزخبر زي سلازبق أنا خنحقوس يزقبأنا مالتي كلام الله خمس سلازبلنا انت زي كونه جن مسكلنا زين صور تداخوينا جن مالت دليتنا يقويتا زين قدم مرجعنا يقويتا زين قدم تداخوينا فقاد املاح زين قدم تداخوينا جن بقعة صعبتي ايبلناني قال املاحون قدم منقست املاحن صدق اندو ليز بلنا مالتي نالباش تي ابز مدر حلال خنا ناشت نغراتي مخا نزن 80 عامت كنبل نتي وزل العالم اوغا عداغا خناتو غبا ايكونل مالتي ስለዚህ ጎይታናን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ሰማያት ክወርድ ንትኹሉ ዝሓለፈ መግደራ ድማ ክሓልፎ ብዓብዪ ድማ መወዳእታ ነታሞትና ክቦት ኣብ መስቀል ሓዲግ ሰማይ ሓዲግ ምድሪ ኮይኑ ክሞተልና እዚ ብምርጫ ዝገበረ እዩ ብውሳነ ዝገበረ እዩ ንሕና መታን ንዘለዓለም ከይንሳቀይ ንሕና ግን ክንዱ ዝኣክል ዋጋ ይኮንናን ክፈሉ ንበሃል ዘለና እንታይ ደኣ ነታናቱ ህይወት ክንነብራ كنبران تدا خوينا دما علت فقادنا إنا دربنا فقاد قويتا خنا الأل دليتنا إنا دربنا دليت قويتا خنا الأل دليتنا خنا الكلنا قاليو حتى زخنا دليت أملاح زي كبرولو سر أملاح زخناي قالي نما تفترة وزخنا مسحاتيات ولا ركب زي بلو جناخه كنت زخنا دليت كون خلي مالتي انت خنا جن اتيك زي أبيهر نعنا زمرسلنا مرجع اتناتو فقاد اتناتو دليت اتناتو مرجع خن مرسي أملاح سدلنا مالتي سلازي نزنا يقويتا أرأيا تختيلنا إنا دليتنا إنا دربنا ندليت قويتا دما خنا الألك على أملاح سنقرنا مالتي نمو داتا حتو زلهنا دليتاتنا مسنايتن صعبة زلنا قويتا دليتات زي كادو مخانم بخمينا نفلت مالتي حدا دليت يمسألنا حدا حساب يمسألنا مو إذا دليت زي إذا حساب زي ناي بحق فقاد أملاح ديو قويتا خي دليت ديو بخمينا زي يقادون زي كادون مخانو كنفليون خيل زبل حتى يزلنا تقدم ما يسقمتي ناي قويتنا ناي أملاخن دليت انتاي مخانو بقالك زي أبيهر مرميرنا كنفلت مالتي انتنا أملاخو زفلت انتاي قبريو فقاد أملاخو خقبري خيلي مالس لازم تقدم يتسقمتي خنقبرا زلنا نقال أملاخ مفلاتي من يات فقاد أملاخ دليت أملاخ أبقال أملاخ يزلو إذن كالازيان منفسيان هيواتيان زبلنا زلو نزقال أملاخ زين تزي فليتنا فقاد أملاخ حسب أملاخ دليت أملاخ نرد عين خيلنا فلتقدم ما برهاني نمنفسا هيواتنا برهاني ذهب فلتقت يملان مالت أبسألمات لنا مالتي أبسألمات مخان مالت دما موداق الله من قد مقاقا الله مسبرت الله بعبي دما موتون الله مالتي سلازي كل جزية بمنفسها وبرهان كنمالا لسي أملاخ تدلينا هوسي أون تايلو مرا فاربعة فقدي شدشته حزبي سان فلتات يتأفق فلتات سلازي أباخا أنا دما كهان كي تخون أنخ أبي كاي حق أملاخ كاس لسر الساخا أنخ أنا دكخا خرسو أمي بلنا مالتي سلازي دليتات قويتانا كيف لتنا خنس أبو انت دعوسينا بحساس اللبا من أنخيزلنا مالتي نعملاخ نحجز لنا مثلنا كنوجهنا مالتي فلتات جن برهاني برهان دما تخنجبر زلنان كنجبر زيبلنان كندلي زلنان كندلي زيبلنان زقبارنا بنصوري زرينا مالس لذا تخلأي سقمت دما قبل بنازل فلفل دليتات بمنصرتي قويتانا زدليو ممماي مالت نايب حق زدليا زسي نايب قويتا دليت ديو إلنا كنمرمرو على النمبر ذز مسألنا دليت كنا تكبر يبلنان مالتي نابنا تابع عالمنا زل فلسفنان تايو تناوش تخادليت السيت حقنيا سلازم نعو فصم زبل الله مالتي زي intuition زبل الله مالتي وش تخاسي حق ينقركايو جن أبحث زخون سب انت عينت حق يمخل زخل كل تخوشت أنا زفل في الحسابات دليتات حقنيا مالتها يكونن بمنصر
ቃል ጎይታ በመንጽር ቃል አምላኽ ክንምርምሮ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ ኣብነት ዝኾነና ይሁዳ ካብቶም 12 ሐዋርያት እዩ ብኢድ ጎይታ ብዙሕ ትምህርትን ተኣምራትን ክግበር ዝረኣየ ሰብ እዩ ከም ቅዲ ሰብ ዘይኮነ ድማ ከም ቅዲ ፍጹም ዝኾነ ኣምላኽ ካብኡ ቀጥታዊ ዝኾነ ትምህርቲ ዝረኸበ እዩ ከም ኩሎም ሐዋርያት ድማ በብኽልተ ክላኣኽ ከሎ ድማ ብኢዱ ብዙሕ ግብረ ሓይሊ ክግበር ዝረኣየ ሰብ እዩ እንተኾነ ግን ኣብ ኩሉ ጉዕዞ ስለ ዘይተጠንቀቐ እቲ ናይ ገንዘብ ድሌቱ ንህይወቱ ከጥፋእ ከሎ ኢና ንሪኦ ማለት እዩ እታ ገንዘብ ምድላይ ንእሽተይ ክትከውን ትኽእል እያ ቃል ኣምላኽ ድማ ገንዘብ ፍቕሪ ኣሜን ስር ኩሉ ሓጢኣት እዩ ዝብል ኖ ኣይኮነን ገንዘብ ዘይኮነስ ፍቕሪ ገንዘብ ኣብ መንጎ ገንዘብን ፍቕሪ ገንዘብን ዓብይ ፍልሊ ኣሎ እዩ ገንዘብ ንፉዕ ኣመሓዳር እንድሕር ረኺቡ ብጣዕሚ ኣገዳሲ መሳርሒ እዩ ገንዘብ ሕማቕ ኣመሓዳር ተዳእ ረኺቡ ድማ ብጣዕሚ ከቢድ ዝኾነ መዕነዊ ክኸውን ይኽእል እዩ ስለዚ ንገንዘብ ከነፍቁሮ ዘይኮነስ ከነመሓድሮ ከም ሓደ ቱል ከም ሓደ መሳርሒ ክንጥቀመሉ ኣምላኽ ዝደልየና ማለት እዩ ሕጂ እቲ ገንዘብ ምድላይና ዘይኮነስ ፍቕሪ ገንዘብ እዩ እንታይ ዝኸውን ዘሎ ሕማቕ ዝኸውን ዘሎ ይሁዳ ፍቕሪ ገንዘብ ከም ዘለዎ ብኸመይ ንፈልጥ ንገንዘብ ክረክብ ክብል ንጎይትኡ ክሸይጥ ክኢሉ ማለት እዩ ገንዘብ ክረክብ ክብል ካብቲ ማሕፉዳ እንታይ ይገብር ነይሩ ይሰርቕ ነይሩ እንታይ ክገብረሉ ምናልባሽ ብንእሽተ ጀሚሩ ክኸውን ይኽእል እዩ መወዳእታ ግን ከጥፍኦ ከሎ ኢና ንሪኦ ማለት እዩ ሐዋርያ ቅዱስ ጳውሎስ እውን እቶም ምስኡ ኮይኖም ዘገልግሉ ዝነበሩ ኣገልገልቲ ልዕሊ ኩሎም ክብ ዝበለ መንገዲ ንጢሞቴዎስ ክገልጽ ከሎ ኢና ንሪኦ እንታይ ልበሎ ኩላቶም ጥቕሚ ርእሶም ይደልዩ እምበር ብናይ የሱስ ክርስቶስ ድሌታት ኣይግደሱን ጢሞቴዎስ ግን ካብኦም ፍልይ ዝበለ ከም ዝነበረ ቃል ኣምላኽ ብንጹር ነጊርና ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ መጀመርያ እንታይ ኢልና ኣለና ናይ ጎይታ ድሌት ክንፈልጥ ተዳ ኮይና ቃል ኣምላኽ ክንምርምር ተኻልኣይቲ ድማ ድሌትና ብመንጽር ድሌት ኣምላኽ ክንምርምሮ ከም ዘለና ሳልሳይ ድማ ንድሌታትና ንዕቅነሉን ኣሜን ንናቐሉን እንድርብየሉን ንድሌታት ጎይታ ድማ ኣብ ህይወትና እንእትወሉ እንቕበለሉ መንፈሳውነት ከነጥሪ መንፈሳውነት ኣብ ሓደ ለይቲ ዝመጽእ ነገር ኣይኮነን ምልምማድ ይደሊ ማለት እዩ ልክ ከምቲ ናብ ጂም ኬድና እቲ ምንቅስቃስ ኣካላት ንገብር እሞ እቲ ኣካላትና እቲ ማስላት እንታይ ይኸውን ይብርተ ይሕይል እቲ ዝማህመነ ዝነበረ እንታይ ይገብር ሓይሊ ረክብ ማለት እዩ ከምኡ ድማ እቲ መንፈሳውነት ኤክሰርሳይስ ይደሊ ማለት እዩ ግብራዊ ዝኾነ መንገዲ ክንላመመዶ ከለና እቲ መንፈሳዊ ማስላትና እናበርታዕ ይኸይድ ብጸሎት ብቃል ኣምላኽ ብሕብረት እምቢ ምባል ነቲ እግዚኣብሔር ዘይከብረሉ ነገር ኣብቲ እወ ክንብሎ ዝግባእና ናይ ጽድቂ ነገር ድማ እወን ምባል ልብና ዝቆረፀ ክኸውን ማለት እዩ ኣብ መወዳእታ ሓንቲ ሓሳብ ጠቂሰ ክውድየ ኩላህና ገሌና ኣብ ትምህርቲ ኣለና ገሌና ድማ ኣብ ስራሕ ዓለም ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ሓደ ግዜ ክልተ ካላንደር ንሕዚና ሓደ ካላንደር ናይ ውልቃዊ ህይወትና መዓልታዊ እንታይ ክንገብር ከም ዘለና ሰሙናዊ መደባት ነውፅእ ናይ ወርሒ ናይ መንፈቕ ናይ ፍርቂ ዓመት ናይ ዓመት ኢልና ከምኡውን ካብኡ ላዕለ እውን መደባት ንሕዘሉ ካላንደር ክልወና ክእል እዩ በቲ ሓደ ወገን ድማ ናይ ስራሕ ናይ ትምህርቲ ካላንደር ኣለና ካብ ቁፅፅርና ወፃኢ ሓለፍትና ሰጥ ዝገብርዎ ካላንደር ኣሎ እዩ መዓሲ ናይ ሚትን ግዜ ዘለና ሰዓት ክንደይ ንክንደይ ግዜ ክጸንሕ ወይ ዝኾነ ድማ ኣሳይመንት ዝተዋህበና ነገር እንተራሊ ድማ ዱዴት መዓሲዩ ከነረክቦ ዘለና ካላንደር ክልወና ክእል ማለት እዩ ሓደ ግዜ ግን ክላሽ ይገብር እዩ ሲንክሮናይዝ ተዘይጌርናዮ ንክልቲኡ ኣጣሚርና ኣሰማሚዕና ክንነብር ተዘይክኢልና ኣብ ገሊኡ ኣኼባታት እንታይ ክንገብር ኢና ክንርሰዖ ኢና ማለት እዩ ኣኼባ ከም ዘለና ከይፈለጥና በቲ ናይ ውልቅና ክንወሓጥ ንኽእል ኢና ኣብ ገሊኡ ድማ በቲ ናይ ስራሕ ተዋሒጥና ድማ እቲ ናይ ግልና ድማ ክንርሰዓሉ ንኽእል ልዑል ዝኾነ ተኽእሎ ኣሎ ማለት እዩ ንክልቲኡ እንተዳ ኣዋሂድካየ ግን ስሙዝሊ ክኸደልካ ይኽእል እዩ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ሓደ እቲ ናይ ውልቅና ንሕና ንደልዮ እዩ ዘመልክት እቲ ካልኣይ ግን ኣምላኽ ዝደልዮ እዩ ዘመልክት ማለት እዩ ስለዚ ንሕና ንደልዮ ካልእ ኣምላኽ ዝደልየና ካልእ እንተዳ ኮይኑ ኣብ ህይወትና ዓብይ ዝኾነ ምንዋፅን ቀውስን ክፍጠር ይኽእል ማለት እዩ ስለዚ ሓሳብና ንምጥቕላል
دزوم كلتا دك مزامرتي انتاي تدليو اللهم كبهال خلو انتاي كدليو خمزلو اتزليوم انتاي مخانو خفلتو دا الزحاتم زلون بر بيناي درخيت بيناي دليت يسعبو خمزلو سلسفو ايكونال مالتي سلازن عناد ما قويتا انتاي كندلي خمزلنان انتاي كندل دما خمزي بلنان بزم الاخت زغيرو قويتا يزاربنا له مالتي حدا غزي بزيت ام غدنا بزيت ام منقد خلفنا خاليو تقند علامه قويتا كن انتايو متان خصرينا متان كقرصنا متان كصبقنا مخان فليطنا انتاي تدلي الله خبلنا خلو نصر زخونه دليت كهلونا سلاز دليمو እግዚአብሔር ሰማዕና ቃል አብልብና ይحضሮ ጸጋ ጌታና ኢየሱስ ክርስቶስን ፈራ አምላኽን ሕብረት መንፈስ ቅዱስን ምስኩልሃና ይኹን ጽኒልኩም ስለሰማዕኹምኒ ኣብቲ ገብሮ ሁሉ እግዚአብሔር ጽኒል ይስማዕኹም እግዚአብሔር ባረኩም